أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن فترغبون ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان. ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان. وأن تقوموا لليتامى بالقسط. وأن تقوموا لليتامى بالقسط. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح. وأحضرت الأنفس الشح. وأحضرت الأنفس الشح. وأحضرت الأنفس الشح. وإن تحسنوا
وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا فإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. فإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح. وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.